السلام عليكم. وعليكم السلام. لك شو يا زلمة، وينك؟ صار لك 10 ايام ما جيت 10، معلم عم يسأل عنك. خلاص يا زلمة عيفتني يا زلمة، عم فكر لي 10 ايام. ايش عم تفكر؟ عم فكر كيف هيك افتح مشاريع، في معي مصاري، في زنجير يا زلمة، خلاص عيفتني. عم تفتح مصاري ويصير معك مصاري؟ إيه. هون بالبيت تبعك بالبيت؟ اخي ايه عم فكر. يا زلمة ايش التفكير يا زلمة؟ قوم اشتغل يا زلمة، طالع لك مصروف لقلب. 2000 الشغل، 2000 معلمية، جاي لي قتل حالي كب حالي هنيك يا زلمة، حيفني ولو. خلاص كل خليني قاعد افكر. لا ايه ده؟ نعم الضربة. لا ايه ده؟ طلعتك ب 1000. ليه؟ شو ليش؟ اللي 10 ايام هذا عم فكر، خش يطلع معي تقول لي ليش؟ طلع 10 ايام. طلع 300000. ليه 300000؟ فهمني انه ليه؟ هذا هيك بدي بلش من هلا، اول زبون بدي طلع 300000. شو السبب؟ هلا بخبرك على كل شيء، طلع 300000 وبخبرك، يلا طلع. طب قل لي رح تعمل يعني، ايش هو ايش براسك؟ هلا بخبرك، طلع 300000. ما 300000، معي 250000. يا زلمة ولو بلشنا والله يا زلمة. 250000. خلص مسامح. ايش اللي لقيته؟ خليك هون جايك انا 5 دقايق بس. ايش لقيت يا زلمة؟ ايش لقيت 300000 على شو؟ جيدك. شو؟ طفي السيجارة بإيدك هاد، طفيها. بوس أول شيء. هذا القرآن الكريم. طيب هذا القرآن بس شو؟ حط ايدك على القرآن الكريم وقول اقسم بالله العظيم وحياة اولادي وحياة مرتي وحياة امي وحياة اختي ما عاد دخن بحياتي كلها. بدي اوقف الدخان. تصير خلي العالم بدي اوقف الدخان. هذا القرآن الكريم. انا بدي اوقف الدخان، فكرة حلوة بس. عم تضحك القرآن الكريم، يلا. يحلف يمين. لا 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 مزبوط. ليه؟ مزبوط مزبوط. ليه انسحبت دغري هيك؟ مزبوط والله فكرة حلوة الدخان يعني. أنا صار لي 5 سنين بدخن، ضريت صدري عم يوجعني. ايه فكرة حلوة، بخلي العالم يصير توقف أي حدا هيك حاطط كران قدامه بيحلف وبيوقف الدخان. لا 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 بدي. ليه؟ لا تنسحب. لا بدي لا بدي لا بدي لا بدي لا بدي. ليه انسحبت؟ لا بدي. ضاوي 250000. شو 150000؟ انا ما خصني، انت ليه انسحبت؟ ما خصني انا، هو ما بدي، انا بدي افيدك، انا بدي افيدك يا اخي، بدي افيدك، بدي افيدك. خلص روح روح، هيدا. اطلع وين؟ اطلع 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 فيهم، اطلع اطلع بالمصاري يا زلمة. انا مش هيك بدي افيدك انا. لا انا انا قوم يا زلمة، قوم يا زلمة. 300000 على الدخان. لا بابا دخن اوفر لي. استغفر الله العظيم. بضل عم دخن ها؟